أهلا بكم مع الجزء الثاني من الأسئلة الأكثر شيوعا. اتكلمنا في الجزء الأول عن بعض الأسئلة وأجبنا على بعض الاستفسارات اللي جمعناها من معظم أنحاء العالم. الأسئلة طبعا قلنا في الجزء الأول أنه بتتكرر بشكل دائم. الناس على مستوى العالم بيسألوا أسئلة تقريبا قريبة من بعض، فبالتالي جمعنا الأسئلة المهمة وحنحاول نجاوب عليها في الحلقات اللي اتكلمنا فيها في برنامج عالم الثعابين، وفي الجزء الأول وفي الجزء الثاني هذا الخاص بالأسئلة. في سؤال بيقول: هل للأفاعي قرون؟ الأفاعي والثعابين ما عندها قرون بمعنى قرون، لكن بيطلق قرون اصطلاحا. الثعابين عندها زوائد جلدية بتختلف حسب نوع الثعبان. في ثعابين عندها في مقدمة الفم زوائد جلدية، ثعبان اسمه وحيد القرن، أفعى الجابون عندها زوائد في بداية الرأس من الأمام. الأفعى المقرنة عندها زوج من الزوائد الجلدية، هذه موجودة عند الثعابين عشان تدافع عن نفسها أو نوع من التشكل. سؤال ثاني بيقول: هل عند الثعابين صبغة سائلة على جلدها عشان الألوان اللي موجودة فيها؟ قلنا في الحلقات إنه الثعابين عندها معظم الألوان اللي شفناها في حياتنا فيها ألوان كثيرة جدا ما هي موجودة في أي حيوان آخر. الحكاية هذه عندها صبغة موجودة داخل الجسم بالضبط زي الإنسان. في إنسان أسمر، في إنسان أبيض، في إنسان لونه غامق، في إنسان لونه فاتح. هذه كلها نتيجة الصبغة اللي موجودة في جلد الكائنات الحية. سؤال بيقول: هل في نوع من الثعابين أو أنواع من الثعابين لو نظرنا في عيونها بتسبب تأثيرات بتحولنا لحجر أو بتنوم مغناطيسيا أو بتخدر؟ الحكاية هذه اتكلمنا عنها في الحلقة الأولى. الثعبان كل خطورته لو كان سام في السم اللي موجود فيه، لو كان ضخم من الأنواع الضخمة اللي قلناها الأصلات والبوا والأناكوندا، الخطورة تبعه في قوته على خنق الضحية أو الفريسة. النظرة ما فيها شيء، لكن في الأفلام بنشوف الأشياء هذه كنوع من زيادة التهويل، زيادة التخويف عن الثعابين. ناس بيسألوا إيش نوع الثعابين المتعلقة بالأبراج الصينية اللي تكلمنا عنها في حلقة من الحلقات. الثعابين لما تكلموا عنها في الأبراج تكلموا عنها بصورة عامة، ما في ثعبان معين أو ثعبان محدد. في الحضارات كلها لما كانوا بيتكلموا عن الثعابين كانوا بيتكلموا على العموم، لكن أحيانا في بعض الحضارات كانوا بيفصلوا أو بيتكلموا عن أنواع معينة من الثعابين، زي الحضارة الفرعونية. في الحضارة الفرعونية لو شفنا النقوش هنلاقي في تركيز شديد على الكوبرا وعلى الأفعى المقرنة. الناس بتسأل: هل الثعابين لو أكلناها بتسبب ضرر؟ وهل في ناس عندهم مناعة ضد الأضرار اللي موجودة في لحم الثعابين؟ لحوم الثعابين ما فيها أي ضرر، ممكن تتاكل عادي جدا، ما فيها أي ضرر، وحتى السم لو شربناه ما يسبب لنا أضرار، لأنه المعدة عندها قابلية إنها تكسر السموم وتطردها خارج جسم الإنسان. طبعا شرب السم أحيانا لو في جروح في اللثة أو في قرحة في المعدة ممكن يسبب لنا أضرار، لكن عموما اللحوم السموم كلها ما فيها مشكلة لو دخلت عن طريق المعدة. شخص بيقول إنه سمعنا عن ثعابين بتسوي إضراب عن الطعام. اتكلمنا في حلقة الغذاء إنه الثعابين ممكن تعيش شهر، شهرين، 6 شهور، وأحيانا لسنة أو أكثر من سنة من غير ما تاكل. الحكاية هذه حكاية عادية عند الثعابين، وخصوصا لما نصطادها. الثعبان لما نصطاده أحيانا بيدخل في حالة عصبية، دائما بيكون متوتر، فبالتالي اللي يهمه إنه يطلع من المكان اللي هو فيه، لكن بعد فترة بيتأقلم وبيرجع يعيش حياته وبياكل طبيعي جدا. ما في حاجة اسمها ثعبان بيضرب عن الطعام. هل الثعابين الدودية هي نفسها دودة الأرض؟ الثعبان الدودي يختلف عن دودة الأرض، قريب في الشكل لكن مختلف في كل حاجة، في طريقة معيشته، في التغذية تبعه، في حركته، في كل حاجة. الثعبان الدودي حاجة، دودة الأرض حاجة تانية. في ناس بيسألوا
انهم بيربوا طيور وحيوانات، وفي ثعابين بتدخل تقتل الطيور هذه عشوائيا. الحكاية هذه ما هي موجودة عند الثعابين. الثعابين بتدخل مكان في أكل، تاخذ الأكل تبعها وتمشي تكمل حياتها. لكن أحيانا في حيوانات كثيرة جدا هي اللي بتقتل الحمام أو الطيور. لو في فار، الفار ممكن يقتل. لو في عرسة زي اللي موجودة في مصر ممكن تقتل. الثعابين ما تسبب أضرار كثيرة جدا. ناس تعتقد أنها بتدخل تقتل الحيوانات اللي موجودة أو تسممها وتمشي في حال سبيلها. الثعبان من الحيوانات اللي ما تقتل إلا عشان تتغذى، بعد ما تتغذى تمشي زي ما قلت وتكمل حياتها. ناس بيقولوا إنه الثعابين أو نوع من الثعابين بيحدد جنس الجنين اللي عنده ذكر أو أنثى. الحكاية دي حكاية غلط، ما في الحكاية هذه. الثعبان حيوان عادي زيه زي أي حيوان آخر، بيتكاثر عن طريق البيض، عن طريق الولادة الغير حقيقية. ما يعرف إيش نوع الجنين ولا يقدر يحدده. في سؤال عن سرعة الثعابين، قديش سرعة الثعابين؟ الثعابين مقارنة بالإنسان ما هي سريعة. إحنا بنشوف الثعبان سريع لأنه بيطلع من مكان وبيدخل مكان آخر، لكن لو كنا في منطقة مفتوحة سرعة الإنسان توصل لأكثر من 40 كيلو متر في الساعة. أسرع ثعبان ممكن توصل سرعته لغاية 30 كيلو متر في الساعة. وفي ثعابين بطيئة جدا جدا زي الأفعى النفاثة أو النوامة، بتمشي بحركة بطيئة جدا. في سؤال بيقول لو كنت في مكان وفي جنبي ثعبان هل حيأذيني أو يضرني؟ اتكلمنا عن الحكاية هذه وقلنا إنه الثعابين ما تأذي أو تضر إلا لو حست بخطورة. شخص بيسأل لو عضني ثعبان إيش أسوي؟ إيش أول حاجة أسويها؟ اتكلمنا في حلقة الإسعافات الأولية عن ضرورة معرفة إن كان الثعبان اللي عضنا سام أو غير سام. للأسف الشديد ناس كثيرين جدا بيسووا الإسعافات الأولية بدون ما يتأكدوا من سمية الثعبان. أهم حاجة، أول حاجة نسويها التأكد من سمية الثعبان. سؤال بيقول الثعابين ما لها أذن خارجية، كيف بتسمع الكوبرا، كيف بترقص؟ اتكلمنا في حلقة رقصة الكوبرا عن الموضوع. الثعابين ما تسمع أي صوت عن طريق الهواء، الكلام اللي احنا بنتكلمه أو أي صوت بينتقل عن طريق الهواء الثعابين ما تسمعه. الثعابين تسمع الأصوات اللي بتنتقل عن طريق الأرض، موجات بتنتقل عن طريق الأرض. عندها أذن داخلية بتلتقط الأصوات هذه، بتعرف إن كانت قريبة أو بعيدة. لو كانت قوية بتبعد عن مصدر الصوت. سؤال بيقول ما هي أفضل الثعابين للتربية في المنازل؟ قبل لا نربي أي ثعبان زي ما قلنا في الحلقات لازم نعرف معلومات عن الثعابين، نعرف كيف تعيش، كيف تاكل، كيف تشرب، إيش البيئة المطلوبة لها. لكن من أفضل الأنواع للتربية الأصلات والبوة. الأصلات وخصوصا الأصلة الشبكية من أفضل الأنواع للتربية. طبعا محتاجين نعرف عنها معلومات عشان نربيها في المنزل، ولازم نحط في دماغنا انه السلامة اولا واخيرا. سؤال بيقول هل في الافاعي ابو جرس في الخليج وفي العالم العربي؟ الافاعي ابو جرس اولا الاسم غلط، اسمها الافاعي المجلجلة لانه الصوت اسمه جلجلة مو جرس. ما هي موجودة غير في القارة الامريكية فقط. في نوع من الثعابين بيسوي صوت بطرف الديل عن طريق الطرق وتكلمنا في الحكاية هذه، لكن الأفاعي المجلجلة ما هي موجودة في العالم العربي أو في الخليج. سؤال هل ثوب الثعبان سام؟ ثوب الثعبان، جلد الثعبان ما في أي سمية، ما في أي خطورة. أي حاجة خارج الثعبان
ما هي خطرة. الخطورة كلها موجودة في فم الثعبان، وخصوصا الثعبان السام. الجلد، الثوب، ما في ولا أي حاجة ممكن تسبب لنا الأذى، لأنه في ناس بيعتقدوا أنه لو لمسنا الثعبان ممكن السم اللي موجود على الجلد يسبب لنا مشاكل. سؤال مهم جدا بيقول كيف نعرف ثعبان المنازل؟ ثعبان المنازل له شكل خاص، ممكن لو دخلنا في الانترنت حنشوف صور لثعبان المنازل. عادة معظم الثعابين اللي بتيجي في المنزل غير سامة، لكن الواحد يحتاط، ممكن يكون ثعبان سام موجود خارج المنزل ودخل لقى بيئة مناسبة في المنزل. لكن إن كان السؤال خاص بثعبان المنازل العادي أو إنه نوع من الجن، اتكلمنا وقلنا الجن له مواصفات خاصة، له أشكال خاصة، بيكون مختلف عن الثعابين العادية. من أكثر الأسئلة اللي الناس بيسألوها بمجرد ما يسمعوا إنه شخص بيتعامل مع الثعابين، بيقولوا له هو أنت عندك قراية خاصة؟ أنت رفاعي؟ أنت محوي؟ بيستغربوا إنه كيف الإنسان بيتعامل مع الثعابين. طبعا الحكاية هذه قلنا عنها إنها محتاجة لعلم، محتاجة لمعرفة. أي إنسان بالعلم، بالاطلاع، بالمعرفة ممكن يتعامل مع أي حاجة حتى لو كانت خطرة زي الثعابين. الكهرباء قلنا إنها خطرة، لكن ممكن الواحد يتعامل معها بمجرد المعرفة والاطلاع. موضوع بسيط جدا، ما له قراءات، ما له أي حاجة. في ناس بيشتغلوا في الثعابين عندهم قراءات خاصة، لكن أنا بتكلم بصورة عامة. عموما عندنا في الخارج، في أمريكا، في أي مكان في العالم، الناس اللي بيشتغلوا بالثعابين بيشتغلوا عن طريق المعرفة والاطلاع. سؤال بيقول هل ممكن أكون عالم في الثعابين أو خبير في الثعابين؟ كل إنسان ممكن يكون الحاجة اللي يبغاها، لكن لو مشي في الطريقة الصح. عشان نعرف لازم نقرأ، لازم نطلع، لازم نتابع، لازم نشوف، لازم نتأمل، لازم نفكر، نراقب. أشياء كثير جدا مطلوب إنه نسويها عشان نوصل للنتيجة اللي إحنا نبغاها. كل إنسان ممكن يوصل لأي مكان بس يحط هدف في حياته ويمسك الطريق الصحيح عشان يوصل للهدف هذا. هذه بعض الأسئلة الأكثر شيوعا جاوبنا عليها في الحلقة هذه وفي الحلقة السابقة الجزء الأول. أتمنى إنه نراقب كل حاجة، نشوف كل حاجة، نفكر في كل حاجة. وأي سؤال ما لقيتوه في الحلقات الخاصة ببرنامج عالم الثعابين أو في الجزء الأول من الأسئلة أو في الحلقة هذه، أتمنى إنه تتواصلوا معايا على منصات التواصل الاجتماعي أو تسألوا في الإنترنت، حتلاقوا إن شاء الله الجواب إلا يكون مفيد بالنسبة لكم. أتمنى إنه نحاول ننشر المعلومات هذه على قد ما نقدر، لأنه الهدف تغيير المفاهيم وتوعية الناس بالثعابين، لأنه موضوع الثعابين موضوع كبير جدا والأشياء الخطأ منتشرة فيه بشكل كبير. أتمنى لكم السلامة ودائما تكونوا بخير إن شاء الله. شكرا لكم. أعزائي المشاهدين، لو عجبتكم الحلقة وحابين تتابعوني على قناتي ويوصلكم كل جديد، الرجاء الضغط على زر سبسكرايب اللي موجود أسفل الشاشة. شكرا لكم.